واش العشرة، السلام عليكم. نتمنى كل شيء يكون بخير وكل شيء يكون في صحة جيدة. الموضوع ديال اليوم، الموضوع هو ديال لا ترانسفورماسيون اللي دار حماده الشروقات ديغنيغمون في لاباج انستغرام ديالو، ومن خلال الفيديو اللي لاه الناس ناضت كتكومونتي وكتقول ان فوالا الدري دار دوباج، الدري دار دي كومبليمون اللي هما خايبين، الدري دار بزاف ديال الحوايج باش وصل لذاك النيفو. دونك الخوت خصكم تعرفوا واحد المسألة، كأن أي واحد يقدر يوصل لهذا لو نيفو اللي دار هاد الدري هذا خلال تمارين عادية، ماكلة مزيانة، كونسونطراسيون مزيانة، تكون مرتاح مزيان، يكون المورال مرتاح. دونك باش نوصل لكم واحد الميساج، كأن حمادة الشروقات الا رجعتوا لي زيماج ديالو ديال شحال هادي، غتلقاو الدري كأنه كان مرسوم. كان الدري عنده بنية جسمانية نقية، دي زابدو في بلاصتهم، دي بيك في بلاصتهم، دي زيبول في بلاصتهم. واحد الفترة قطع، بعد على لونطريمون، بعد على لا ميسكيلاسيون، بعد على الرياضه. تذهب شي حوايج اللي هما خصوصيات ديالو، الله يسهل عليه، دريري زوون كنطمحوا ليه غير في الخير. من بعد خلال واحد الفتره الدري رجع مع راساتو باش يتريني. دونك دار كانه ابخي اي افون، دونك النتيجه اللي كان فيها والنتيجه اللي وصل ليها. دونك اي واحد يقدر يوصل لهاد النتيجه هذا، كيف ما كان دار اليوتيوبر اللي هو صاحبنا وعزيز علينا طائسو. لا ميم ترانسفورماسيون، الدري كان في واحد لو نيفو، وصل لواحد لو نيفو، سوف كو كي يكون الانسان مرتاح، كي ياكل مزيان، دير ان بروغرام زوين، ان كونسونطراسيون مع لو فيزيك ديالو، مع لو كور ديالو، باش كيوصل لواحد لو نيفو. ومحمد الشروقات كيف ما لاحظتوا وراه وصل ان نيفو اللي هو ستاندار، ما وصلش لشي حاجه اللي هي كبيره. الله يسهل عليه، دريري وصل بان بروغرام اللي هو نقي، يخدموا معاه دي كوتش اللي هما عندهم درايه في الدومين، عندهم بزاف ديال الفوائد اللي نفعوه بها باش وصل لهذا لو نيفو هذا. دونك اي واحد كيتريني لا ميسكولاسيون ولا كيوصل تيتريني لاي رياضه، يقدر يوصل لواحد الهدف اللي هو كيديرو في راسو. دونك ما كاين لا دوباج لا حتى شي حاجه. هاد الفكره هادي عندنا ما حنايا مازال لحد الان المغاربه اللي تنبداو نهضروا في هاد المساله ديال الدوباج. كنقول لكم فوالا، اي واحد شفناه وصل لواحد لو نيفو ولا بدات تبان عنده، بدا لو كور ديالو كينمو، كنقول لك ان هذا السيد هذا كيدير شي حاجه اللي هي ماشي طبيعيه. بالعكس الخوت، هذا الدري هذا ترينا تبع كيف قلت لكم بروغرام نقي، تبع ان ريجيم اللي هو بعقلو. الدري مرتاح، كيرتاح، عطى لواحد عطى واحد الاهميه لي سيونس ديالو، خدم، وصل لواحد الهدف اللي هو كيف ما شفتو في الصوره. دونك اي واحد يخدم، يتكونسونطرا على لي زيكزارسيس ديالو، يدير ان بروغرام، يدير ان بلانينغ، راه غادي يوصل للهدف. دونك الدراري متبقاوش تكثروا بزاف. الدري ما كاين لا دوباج لا حتى شي حاجه، الدري ستاندار. كيف ما كنت كنعرف انا حماده شروقات شحال هادي، راه كان عنده بنيه جسمانيه نقيه. اي واحد ملي كيكون كيتريني وكيقطع، راه سي فاسيل باش يعاود يريكوبيري، و سي فاسيل باش لو ميسكل ديالو يبان على حسب لي هرمون ديال اي واحد. دونك الموضوع راه باين والامور راه واضحه، ودريري راه ترينا ووصل اللي بغى يوصل ليه. دونك اي واحد كيطمح فيكم نتوما اللي كتشوفوا هذا الفيديو هادو، من خلال اي حاجه بغى يديرها في الحياه، تيبني الهدف ديالو، تيدير واحد النقطه وصول، وراه كيوصل باذن الله. سوف كو انه الا ما كانش كونسونطري، غادي يلقى واحد الصعوبات باش يوصل في واحد الفتره زمنيه اللي هي معينه. دونك خوتي، واحد لو بوتي كونساي كنقولوا لكم كاملين. دونك اللي بغى يتريني يدير ان بروغرام ديالو، يدير ان ريجيم ماكله نقيه ديالو، يعاون بلي كومبليمون اليمونتير سو سون با نيسيسير، ولكن يعاون بهم باش لو كور ديالو دغيا يبان، وينعس الانسان يرتاح، ينعس مزيان. و سا غير جوست ان كونسونطراسيون، بحال شي واحد غادي يصلي كيتخشع. دونك الخشوع في اي حاجه، في الصلاه، في الرياضه، في السياقه، في العمل، في نابورت كيل ساسوا. دونك الانسان يتخشع وراه كيوصل لواحد الهدف اللي هو فتره زمنيه
معينه ومحدوده. دونك 70 يوم بالنسبه لينا حنا كرياضيين راه اي واحد يقدر يوصل ليها. اي واحد يقدر يبني واحد لوكور في هذه الفتره هذه. سوف كانه غادي نقولوا لا كاين اللي ضعيف هذه. شوف فعلا الانسان ملي كيكون عنده واحد الوزن ضعيف باش يبني خاصو بزاف. خاصو بزاف علاش؟ حيت غادي يكون من اول مره دخل لاصال، اول مره غتكون عنده واحد لا غولاسيون ما بينه وبين الحديد، اول مره غادي خصو كيفاش يتادابطا مع لي ماشين، خصو اللي يوريه، خصو اللي يفهمو، خصو يدخل في ان بروغرام ديال الماكله، خصو يدخل في بزاف ديال الحوايج. انا متفق معكم في هذه الناحيه، ولكن انا كنقول للناس لانهم ديجا فايت كانوا تريناو وكيقطع، دونك الا بغى يعاود يرجع تيكري واحد المده اللي هي عباره عن 70 يوم كيف ما دار الاخ حماده شروقات، راه غادي يوصل لو ميم نيفو، ما ني دوباج ني غيان ني حتى حاجه. غير كيف ما قلت لكم الانسان كيكون كيتريني، كان كيتريني شحال هادي ابخي قطع ومن يرجع كخيا داك لو فيزيك ديالو في داك لو نيفو بحال هكا. دونك خوتي كان معكم عز الدين، وكنتمنى لكم الصحه الجيده، وما كاين غير لا موتيفاسيون ديوها في الصحه ديالكم. بيس ليكم.